سبحان الله ما شاء الله إن الذين سبقت لهم منا الحسنى سبحان الله ما شاء الله إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. سبحان الله ما شاء الله لا يسمعون حسيسها فيما اشتهت أنفسهم خالدون. سبحان الله بسم الله لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. سبحان الله لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة سبحان الله ما شاء الله هذا يومكم الذي كنتم توعدون. الله السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. سبحان الله ما شاء الله ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. سبحان الله ما شاء الله إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. سبحان الله وما أرسلنا